عزيزي الإنسان، التكنولوجيا المتوفرة لنا حالياً تسحب وبتشد تركيزنا في اتجاهات مختلفة. صار صعب إن نحافظ على مهارة التركيز ونوجهها زي ما بدنا، بالذات مع ثورة الهواتف الذكية والسوشيال ميديا. صار عنا فيسبوك، انستغرام، تويتر، تيك توك، واتساب، يوتيوب، سناب شات، مسجات، إيميلات، مكالمات، صور وكتير برامج تانية بنستخدمها على تليفوناتنا بتشتت تركيزنا عن الأحداث اللي بتصير في حياتنا اليومية. في كتابه ديب وورك بيناقش كال نيوبورت أستاذ علم الحاسوب في جامعة جورج تاون في واشنطن في الولايات المتحدة إن القدرة على التركيز على مشروع واحد أو فكرة واحدة أو مهمة واحدة لفترات طويلة من الزمن تعتبر مهارة أساسية للنجاح في عصر المعلومات، وإنه هاي المهارة عم تتناقص بشكل مستمر عند البشر. وأنا بوافق الأستاذ نيوبورت في رأيه. كلنا مرقت علينا أيام حسينا فيها إنه تفكيرنا مشتت بسبب تليفوناتنا، إنه ما عندنا القدرة إن نتحكم بواقعنا، إنه في ثقب أسود في التليفون عم بسحبنا تجاه معلومات غير مفيدة وعملية لا نهائية من الضغط على الروابط والإشعارات. هلا هذا كله إشي، والناس اللي بتحفز على تشتيت التركيز إشي تاني. لما يعجز الشخص عن التركيز والتحكم في نفسه فبالتالي يشتت تركيز وانتباه الآخرين في محيطه، هذا ما يعرف بتلويث الانتباه. أنا عم بحكي معك أنت اللي بتكون طالع تتعشى مع أصحابك أو طالع تحضر موفي في السينما أو طالع على حفلة أو مناسبة وبتضلك داحش تليفونك بإيدك. يا إما بتحكي مع ناس على التليفون وبتتجاهل الناس اللي معك، يا اما بتصور كل ما هب ودب قدامك، يا اما بتلعب لعبه. المهم انه عقلك مش في الجو اللي حواليك، عقلك مدفون في التليفون وكانه ولا إشي من اللي بيصير حواليك مستاهل تركيزك. انت مو بس ما عندك القدره انك تركز في اللحظه اللي عايشها، انت كمان عم بتشتت انتباه وتركيز الناس اللي حواليك، بالضبط زي المدخن اللي بضر الناس اللي حواليه بتدخينه. هذا السلوك بيجبر كتير ناس انهم يقطعوا حبل افكارهم وهم عم بيحكوا معك، بيقطع فرصتهم للتواصل معك والتركيز على اللحظة. هلأ ممكن تحكوا لي علا هدي أعصابك، عم تعطي الموضوع أكبر من حجمه. لا، مش رح أهدي أعصابي. أول إشي تحترم حالك وبتركز وأنت عم تحضر البرنامج. تاني إشي الموضوع فعليا كبير وعم بأذينا بطرق إحنا مش عم ننتبه عليها. لما بحثت في الموضوع لقيت إنه الإدمان على الهواتف الذكية مشكلة عالمية بيواجهها العديد من الأشخاص، لدرجة إنه صار في مراكز إعادة تأهيل لهذا النوع من الإدمان في أمريكا وكوريا الجنوبية والصين. حسب دراسة نشرت على ستاتستا في 2018 تصدرت مصر الوقت الذي يقضيه المستخدمين على الإنترنت بمعدل 8 ساعات يومياً للمستخدم الواحد، تليها الإمارات بمعدل 7 ساعات يومياً، ومن ثم السعودية بمعدل 6 ساعات يومياً. 8 و7 و6 ساعات، إيش في يا جماعة؟ هذا غير إنه 99% من مستخدمين الإنترنت في الإمارات مشتركين ببرنامج ما من برامج السوشيال ميديا، تليها السعودية بنسبة 75%، ومن ثم مصر بنسبة 40%. أنا قابلت ناس بتوتروا وبيضيعوا إذا ما مسكوا تليفوناتهم وشيكوا عليها كل 5 دقايق. ناس فعلياً بحسوا إنه الحياة عم بتضيع عليهم إذا ما عرفوا كل الأخبار الموجودة في تليفوناتهم. في ناس للأسف بيفقدوا الإحساس بالعالم الخارجي لما يستخدموا تليفوناتهم، لدرجة إنه ممكن يصير معهم زي اللي حتشوفوه هلأ. طيب ليش في ناس بيستخدموا التليفون بشكل مفرط؟ أنا رح أحكي لك ليش عزيزي الإنسان. في مادة بينتجها الدماغ تعرف بالدوبامين، وهي مادة أساسية في تحفيز السلوك. يتم إفرازها عندما نتناول الأطعمة اللذيذة ونقوم بممارسة الرياضة، والأهم من ذلك عندما نقوم بتفاعلات اجتماعية ناجحة. يعني الدوبامين بيكافئنا على سلوكيات معينة وبيحفزنا على تكرارها، بيخلينا نحس بشعور جميل من السعادة والنشوة. والتليفون يحتوي على الكثير من الوسائل اللي بتتفاعل فيها اجتماعيا مع الناس زي الفيسبوك والإنستغرام وهكذا. هذا التفاعل بيجي عن طريق الكومنتس واللايكس مع الناس التانيين. فلما تستخدم هاي الوسائل رح يتم إفراز الدوبامين، فمخك رح يحفزك إنه تستخدم هاي الوسائل أكتر، لأنه مخك بده إياك تكون مبسوط، وبده إياك تكون مبسوط طول الوقت يا عزيزي. فرح يصير يطلب منك أكتر وأكتر لحد ما تدمن على الموضوع، بالضبط زي اللي بتعاطى مخدرات. أول مرة بحس بإحساس من السعادة والنشوة، بعدين بصير بده أكتر وأكتر وأكتر لحد ما ينشل عرضه. كثير من الدراسات وجدت إنه استخدام التليفون بشكل متطرف يؤدي إلى التوتر، القلق، النرجسية، الاكتئاب، اضطراب نقص الانتباه، الحرمان من النوم. أنت بس بدل ما تضيع في عالم التليفون، شو رأيك تستخدمه عشان تعرف شو عم بيعمل فيك؟
بالنهاية يا عزيزي الإنسان، الإنترنت والهواتف الذكية اختراعات ثورية في العصر اللي إحنا عايشين فيه. هاي المصادر تعتبر كنز للتعلم والمعرفة وتكوين الفرص. أنا مش عم بحكي لك إنه هذا كابوس وإحنا عم نوقع ونتلاشى فيه، أنا عم بحكي لك إنك تحترم حالك وتركز على الأشياء المهمة في حياتك. يعني لما تكون طالع مع أصحابك ركز على أصحابك اللي أخذوا من وقتهم عشان يقابلوك. لما تكون عم تحضر فيلم أو عم تقرأ كتاب ركز في المحتوى اللي قدامك عشان تتعلم منه وتفهمه. ما تخلي هذا الجهاز الصغير أساس حياتك وتنسى حياتك الفعلية. وأهم إشي ما تشتت انتباه الناس اللي حواليك لما تكونوا كلكم مجتمعين على مناسبة معينة. خلي اللحظات اللي بحياتك يكون إلها معنى وقيمة. تذكر إنه مع وسائل التواصل الاجتماعي والهواتف الذكية انتباهك هو ما يتم بيعه. إذا كانت الخدمة مجانية فذلك لأنك أنت المنتج. ألو، شو بدك؟ مش فاضيت لك هلأ، عم بصور الحلقة. ابعتيلي على الواتساب. بقول لك ابعتيلي على الواتساب، مش فاضيت لك. يلا باي.